وبركاته. انا جيت، ها المثقف جا، ها ما عرفينش هذيك بوسكاروين هذيك الكذاب، ما عرفينش، ما عرفين عطاها براسو، مصمم يكون شي جا الزهايمر بدا كيتلف. انا جيت باش نعاودكم شوية النكت، نكت كيختلفوا على بوسكاروينه. انا واحد خينا مشى للحانوت باش يشري بيمو، ايوا عطاه بيمو الحوانتي، عطاه بيمو وعلالو العلامة النصر victoire، قال له هانا. جا هو تاخر علالو العلامة النصر، قال له هانا. قال له انا ماشي كنعلن لك العلامة النصر، انا كنقول لك بيمو زادو فيه راه عامل 2 دراهم، هذا كيساوي 2 دراهم، طلق 2 دراهم من هنايا، قال لك العلامة النصر. ايوا هادي واحد السيدة دات الثوب للخياط يخيطولها، قال شي 3 ايام وجاتو. ايوا قالت له بلاتي نقيسو هاد الجلابة. ايوا حين قيست الجلابة، جات الجلابة حتى للركبة، جات حتى الجلابة حتى للركبة. الخياط شاف فيها وطلع هابطة وعرف راسو كفس يماها كفسها مزيان، قال لها طوالتي يا العفريتة، طوالتي غير سيمانة واحدة طوالتي. ايوا هذا واحد المبلي بزاف، واحد المبلي عيطولو قالوا له شو والله حتى نعطيوك النص د العالم واذا ديتيها في راسك، اذا دخلتي سوق راسك. وبقى كيخمم وكيشوف فيهم وقال لهم وحتى تقولوا لي النص الثاني لمن غتعطيوها بعدا. هذا واحد كيحشم بزاف، مسخطو بوحدة حتى هي كتحشم بزاف، والناس العكس ديالهم ما جاوش، جوج بيهم ما جاوش. اسمع هادي، اسمع هادي. هذا واحد عيط لواحد المطعم قال لهم كتسربيو العشاء. ايوا دار فيهم المطعم، قال له بطبيعة الحال مرحبا بك مرحبا بك. ايوا قال لهم ما كتقولوها لحد. ايوا عاود سمعوا هادي، سمعوا هادي. هادي وحدة قالت لنا الراجل ديالها واش عمرك سكرتي؟ يعني واش عمرك شربتي البينو؟ قال لها واحد المرة في حياتي والله الا واحد المرة. قالت له فويه؟ قال لها النهار اللي شربتو هو داك النهار اللي جيت خطبتك فيه. ايوا على كل حال انا غادي نوقف شوية النكات وغادي نتلقى مع ديك بوسكاروينة في الدار. ايوا 100% غادي نجبرو في الدار جالس كيسنى الاخبار عاود، عاود ديك اليود غزة والى خير. هانتوما كتعرفوا شنو كاين. على كل نتلاقاهم دابا شوية في الدار ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا المثقف تعطل، ما عرفتوش فين يبقى، والله ما عرفتو فين بقى. غا كيحني راسو ويجبد الريح. اتفقنا باش نتفرجو انا وياه الكرة، المنتخب المغربي، ديك الفهمات سير وعمل نية والى اخره، نتوما كتعرفوها. المهم الى اخره، حنا استناو واحد تيجي ونشوفو شنو كاين، واش غنعاودو شي نكات ولا نطويو هادشي ولا نمشيو نتفرجو. ايوا على السلامة ديالك المثقف، فين بقيتي يا صاحبي؟ الكرة علين تبدا وانتينا سالت. فين مشيتي؟ فين مشيتي هاك راس الكيدر؟ فين مشيتي كتعيط؟ على ال brother بوسكاروين، على ال brother بوسكارو. وعلى حبيبي غير مشيت نخلف شي حاجة، انت كتعرف الانسان كي كبر خصو يخلف شي حاجة. ايوا خص الانسان يخلف باش تحرك فيه الدورة الدموية، ما حتىش يعاود السكر من دابا، ال tension من دابا. ايوا على كل وقبل ما يبدا ال partido شنو كاين، نعاودو شي حاجة النكات ولا؟ قل لي المثقف، تينا كتعرف شنو كاين في البلاد ومتبع هادشي السياسة وهادشي. فين وصلوا ديك الدراري ديال المدرسة، ديك الدراري اللي كيقرروا شنو كيقولوا لهم ديك الدراري المعلمين والأساتذة؟ قال لك باقيا بالبلا مع ديك بن موسى. ها شني فيها دابا؟ العام ما غادي تقاضى هيدا ولا العيال ما غادي يقراو شي؟ هاد الحكومة ما بغاتش ترخي راسها ولا هما ولادهم كيقراو في المدارس الحرة وكيقراو على برا ومدبرين عليهم، وهادي ولاد الشعب يعاودوها لمخهم. ها اش كتعاود، اش كتقول في هادشي المثقف انتينا؟ شنو كتقول في هادشي هذا؟ واش غتبقى الامور هايدا ولا؟ انا كنظن سياسة التعليم في هاد البلاد فاشلة. ها من استقلال هما كل مرة الفرنساويه، الانجليزية، الالمانية، التشينويه. وقلنا شنو كاين المثقف، قلنا شنو. المهم بوسكاروين، هذا هاد الحكومة دوالو، هاد الحكومة اخنوش هادو عباد الله كيخممو غير في مخهم. هادو المشاريع المضخمة كيديوها هما وكيقسمو مع الراكا. ايوا البطاطا ب10 دراهم ومطيشة ب10 دراهم وكلوا بعضكم. اما عليك قضية التعليم، تحية نضالية رجال التعليم، والله الا تحية نضالية رجال التعليم. هادو كيدافعوا على المدرسة الحكومية، كيدافعوا على المدرسة العمومية. والله شحال غيبقاو حنايا هما ماشيين كيخصوا في هاد التعليم. شي نهار غادي نرجعو ولادنا، حنا ولادنا كبروا الله يجعل شي بركة، ولاد ولادنا غتجيبهم كيقراو بالفلوس. والله ما ينزل يماهم صاحين، ما يدخل يقرا ولا يدخل يقرا. ما كانش يمشي للتكوين المهني ولا يمشي يتعلم شي صنعة ولا عاود مخك. على كل خلينا من هادشي كامل. بدا كتعاود النكت، يلا سير سير. اسمع هادي، اسمع هادي المثقف دوالو، اسمع اسمع. هذا واحد خينا طلعت له الدنيا في راسو، عشقة ما كاين ما يدار في هاد الدولة. قال ضربت له في راسو، قال غنجي في راسي. مشى واحد الطرف د الحبل، ايوا علق الشجرة الحبل وعلقو في عود، غادي يعلقو في عنقو ويعلقو في كرشو. بقى كيطيش، بقى كيمشي ويجي بحال الدلاحة، كيطيش كيمشي ويجي. واحد خينا جايز قال له: اش كتعمل اخينا؟ اش كتعمل اصاحبي؟ اش كتعمل؟ قال له: انا بغيت ننتحر نسالي هاد الحياة. قال له: اللي كيبغي ينتحر كيعمل الحبل في عنقو ماشي في كرشو. قال له: بغيتيني نموت ياك؟ كتفتش لي على الموت ياك؟ سمعتينا بوسكروين هادي، سمع سمع. هذا واحد خينا عيط واحد شركة الطيران وردت عليه بنتو ديال يوسف. بنتو ديال يوسف صاحبنا خدام في شركة الطيران، اش غنعملو حنا؟ وقال له: شحال عندكم التحسين؟ شحال كتحسنوا نتوما؟ شحال الحلاقة؟ شحال الحسانة؟ هيا قالت له: دابا شني كتفلى علينا ولا؟ قالت له: الرقم ديالك كيطلع مسجل هنا، غنبلغوا البوليس. قال: لا لا لا، انا والله ما كنتفلى عليكم ولا كنتمنى. قال: انا شويه وانا كنقرا في الجريده وكنشوف واحد الخبر ديالكم كيقول حلقوا معنا باثمان مناسبه. انا كنعرف الحلاقه هي الحسانه، اذا عندها شي معنى اخر عندكم ما نعرف. وقبل ما نزيدو في النكات نذكركم تشاركوا في القناة ديالنا، تكيو على هذيك ال like، تابونارو معنا. تابونارو في اسبانيا ولا عندنا في الشمال هي تابونار، هي تسجل. ايوا partager وعمل شي تعليق، واذا ما عجبتكش شي حاجه قول لنا، واذا عندك شي نكته كتب لنا في ال commentaire. ايوا هذا جهدي عليكم انا، هادشي اللي كاين. هادي المثقف، سمعوا سمعوا هادي. هذا واحد سكران تقنطر، قلع عليه الجلابه، جلابه الصوف ديك الغليطه وعلقه. هو خلف خلف وهي الجلابه طيح بوم في الارض وهضر قال: والحمد لله ما كنتش في وسطك الجلابه، الحمد لله ما كنتش في وسطها انا. اسمع هادي ابو سكروين، هذا سقساو سائق الزيت، قالوا له: دابا انتينا علاش البنات عزازين عليك كتبغيهم بزاف؟ قال لهم: هما الوحيدين اللي كيعطيوني اعتبار، هما الوحيدين اللي كيردوني بحال شي فنان كبير، حين كيشوفوني كيبداو يغوتو، كيبداو يغوتو، كيبداو يزقيو. ايوا شتي، ايوا انا حتى واحد ما كيعطيني اعتبار، كلشي كيصطم عليا بالصباط ديالو ويقتلني، ولكن البنات كيحترموني بزاف وكيحبوني بحال شي ممثل، بحال هادوك ستار اكاديمي. اسمع عاود هادي، سمع سمع هادي، اسمع المنتقى، اسمع. هذا واحد كيبغي متجون في الدار جالس كيتحسس، عاود ديك هي هادي. انا كنقول لكم هي بني احمد ماشي كتام، هادي هي معدله على اليد وخدام كيتكيف كيتكيف كيتكيف. جات مراتو جلست قدامو قالت له: اجي خلينا ندوقو، عطيني ندوق، ما يمكنش ندوق انا ماشي جوج جبيدات ولا ثلاثه. هو يعطيها وهي تجبد، جبدت الاوليه وجبدت الثانيه وهي بدات تبكي. شحال عندك؟ قال لها: شحال عندك؟ قالت له: غير اسكت، صحاباتي كاملين تزوجوا الا انا. اسمع هادي ابو سكروين، اسمع هادي واحدة مزيونة بنترا ومعدلة ومحلقة وعاملة الطراخي في يدها واحد الماليطة. ايوا دخلت عند واحد خينا، واحد الحوانتي عنده شي كدا و70 سنة. ايوا قلت له: هاد الحانوت ديالك؟ قال لي: اييه الزين، هاد الحانوت ديالي، وعندي فيرما وعندي ثلاثة د الحوانت اخرين وعندي عمارة وعندي طوموبيل وعندي وعندي وعندي. ايوا بقات كتشوف فيه، قال له: انتينا شنو مسمية؟ قالت له: انا لالاك فاطمة من مصلحة الضرائب. هادشي كامل عندك؟ قال له: والله ما عندي ما هادشي والو. خلص اخصي في الحومه، انا هو اكبر كذاب كاين في هاد الحومه هادي. واش كاين شي واحد كيكذب في حالي؟ انا هو الكذاب الدنيا والدين كامله، وما عندي والو. هذا خينا على الصباح عيط لصاحبته على الصباح. ايوا يا الزمة، وبلا ما تقول لا الو ولا والو. قال لها صباح الخير العسل، كيف صبحتي؟ قالت له لا بني لا، العسل باقي ناعس. قالت له معاك النحلة شخصيا، النحلة بيدها وبرجلها. والمهم السي المثقف، نبقاو هنايا ونشوفو سير سير مني نتفرجو الكرة دابا في هاد الساعة هادي. على كل كنشكركم على التتبع ديالكم، وكنتمنوا انكم دائما تتبعونا وانكم دائما تابوناو في القناة ديالنا ولا في الشين ديالنا، وليلتكم سعيدة. ايوا على كل حال نركزوا في الكرة دابا ونتفرجوا الكرة ونكملوا النكت من بعد. كنتمنى لكم ليلة سعيدة، وبحال اللي قال بوسكاروينا ما تنساوش ديك اللايكة ديالكم، ديك ال commentaire وديك abonner. اسيدي مساءكم سعيد.